wife got me onto your videos, and we've been watching it since. And the Tripoli ones kill me because I really want to go back. I can't wait. اسمي سيمون محفوظ من طرابلس التل. صار لي هون بشتغل هون 3 سنين. رحت على لبنان وقت كان عمري 6 رجعت 15 درست وعملت البرافيه بلبنان and I can't wait to go back to Tripoli. يا لطيف حرام عليك ساعتين عالمك that's it. Yeah. مع السلامة. يلا روحوا روحوا أنا بيير صافي ونحن من على الدورة من بيروت. صار لي 26 سنة بأستراليا، عندي 3 أولاد 19 سنة عمره الكبير، وبنحكي عربي بالبيت على طول حتى ما ننسى اللغة العربية، وكلهم بيفهموا علينا كتير منيح. هاي أنا فريال صافي، جينا من لبنان صار لنا تقريبا في 30 سنة، ونحن هون نشتغل عنا مع كافيه مع جوزي أديب صافي وسلفي بيير، ونقدم أكل لبناني انترناشونال كويزين، وفيها الفلايفر في عندها فيوجن لبناني والبهارات اللبنانيه والاكل البيتي. عم نحكي عن انترناشونال كافيه، انترناشونال فود، الاجواء كتير حلوه، الالوان تبع ديسبلاي كتير حلوين، بس بالاخر نفس بيت، كل شيء بنعمل ان هاوس، ومثل ما سمعتوا مع هيك تاتش لبناني، سبايسز لبنانيه. كتير انبسطت بالكرواسون، فيري فليكي، قصيته هلا طلعوا اللايرنج قديش حلو. سالمون، افوكادو، الخبز كتير طريه، كتير محمس ذوقهم، وبالاخر صح بلش فيه هو الكارت كيك الهوم ميد. very juicy, lightly sweet. عظيم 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 عظيم. شقف الجزر جوا، قرشة الوالنتس. رائع. زبدة فليكي ما بيعلق ابدا، قرشة خفيفة، جبنة، جامبون اللي جوا. برجع عن بيت صافي كرمال الكارت كيك، كرمال الكرواسون، وكرمال السالمون بيجل. طلبوا مني اتغدى بس بعد كتير بكير، انبسطت كتير بالقعده هون، والباريستا ميد ان تريبولي. من بعد 8 ايام بملبورن بعده الحماس مثل ما هو. اليوم نهار كتير مهم، نهار التنين، لانه كلود محضر عزيمه، ما بعرف كم شخص جاي عليها، ما كان عم بخبرني شيء، فقال لي روح وحدك قضي نهار وبنلتقى بعدين. اليوم نهار مثل العاده اكتشافات، ناس بتعقد، successful people, successful businesses، واهم شيء في عندي معملين لازم تزورهم تشوفوا الاكل اللبناني كيف عم بيتصنع. These are our secret herbs and spices. أنا اسمي ميليا شربين، نحن هون بجنة فود وعم نعمل كبية. أنا رامونا الشربيل، بشتغل بجنة فود إلي سنتين، وأطيب أكل وفريش فود. ذاتس إت. هي الكبة بعملها أنا بالبيت، وهون زيتة، وكل العالم بتشكر بتقول فيري نايس كبة بجنة فود. أنا جيت على أستراليا بال 1971، ومثل ما بتعرف بلد غربي بدك تجتهد وتشتغل حتى توصلنا اليوم عندنا فابريكا بنعمل فيها كل المأكولات اللبنانية فروزن ستاف، ومودة نحن لكل أستراليا، لكل ستيت. This is our famous falafel, made fresh every day, so beautiful packaging.
We also have a variety of different foods of kibbe, sambusik, halloumi pastry, ricotta spinach pastry, pumpkin kibbe with feta and spinach and chickpea, vegan products, vegetarian products. كانت أول مرة بشوف مكنة كبة. كبة مثل ما بنعملها بالبيت، زيت الشكل، زيت التكستشر، زيت السمك، وزيت الطعم. فبلشت من شغل دينا مع 3-4 نسوان صرنا نجيب ماشينات للكبة وماشين للفلافل، وكبرت المصلحة وصرنا نوزع نروح على محلات استرالية ديستريبيوترز بيوزعوا هن، عنا كم كبير منهم وبيوزعوا هن بكل ستيت، بنروح على أدلايد، على بيرث، على كامبرا، على سيدني، على كل استراليا تقريبا بنروح. الست اللي عندها شغل ومش قادرة تقرص كبة بالبيت، في معمل بيعملكم اياهم، جانا فودز، كبة، حلوم، كشك، فلافل. هلو، أنا اسمي كارول مرعى من فرحتير الكورة، صار لي 6 سنين بأستراليا. مثل ما شايف نحن اليوم بكوتج تشيز فارم. أكثرية المحلات اللي زرتهم بالفيديوز تبعولك اللي نحن على طول عم نلاحقهم هن عندهم الجبن من عنا. ببرمتي بلبنان بارم على معامل جبنه، الجمعة الماضي كنا بعين الابو وشفنا كيف الحلوم، العكاوي، الدوب الكريم والقريشه بتنعمل. هي اول مره فوت على معمل على غير ليفل. عم نحكي عن جات قد اوضه النوم عندي بيعملوا فيه الحلوم، عم بحكي عن طناجر اللي شايفينهم وراي قد المطبخ يمكن كله عندها، وهون بيعملوا حلوم اللي هي الجبنه الاساسيه اللي بيستعملوها للمناقيش، مش العكاوي مثل عنا ببيروت. بيعملوا ريكوتا يلي هي مثل القريشه عنا اللبنانيه وغيره من الاجبان. هون صرت بالبراد، عم بتشوفوا حوالي حلوم، عم بتشوفوا موتزاريلا، عم نشوف حلوم اللبناني ومكتوب عليه لبنانيز، عم نحكي عن موتزاريلا شريدد، يوغورت يلي هو اللبن بتذكروا شفته من يومين، فول كريم فتا تشيز. شغله وحده ما عندهم اياها وبستغرب هي جبنه العكاوي. لازم يعملوا عكاوي لانه نحن بلبنان معودين كل مناقيشنا عكاوي. كيف العكاوي بيتعبى عنا بسطول كبير، الحلوم هون لونه اصفر لانه بعد ما نقع بمي ملح، بعد شوي بنقع بمي وملح وبصير لونه ابيض. زيت فليفر بلا ملح ابدا، بينقع بيشرب ملحاته وبيضعوا يعني. هلو، اسمي نادية عساف من لبنان، اكيد من منطقة الاشرفية، سكان الاشرفية، بس نحن نفوسنا من صغرتها. صار لي هون حوالي 33 سنة باستراليا. Anthony Soundatek for coming. My name's Andy, I'm from Dribbles Burgers. We're in Essendon. Come down and have a burger with us. Yalla, Zapulo! يلا شو عبالك؟ دجاج؟ Djej, please. That looks great. Big one for the big boy. Thank you. وصلنا على دريبلز. دريبلز هو محل باسكتبول تيمد برجر شوب اند داينر. اجواء جوا كثير حلوه، كله نط ورقص وطحنك والموسيقى كثير عاليه. البرجر تبعهم امريكان ستايل، الوانه كثير حلوين، بالانسد. The real American way, butter grilled. I love it. جات لقيت مع الشباب
عن بيج بوس بيتزا وقاعدين لبنانيه بين بعضنا. انا بحكي عربي، هن بيجاوبوا انجليزي، يعني يلا انا بدي ادوق. That's the chicken. كيف انتوني؟ ان شاء الله على ذوقك. بيوتيفول. Very good. Very good. دجاج بلا توم، جوسي من جوا، خبزه بتحسوا فيها بس ما بتعلق، زبده عليها بتعطيها تحميصه صغيره، sweetness, the coleslaw, the crunch, amazing. That's comfort food. Look, already all the things depending on what you want. For the beef and cheese, sports one, double beef and bacon. But the chicken بعرف شب حلاوة. شو بدنا نقول؟ اليوم جمعة جديدة بحفلة أندي ريحايل بالريبلي. والله الحقيقة اليوم أو الليلة بالأحرى هي ليلة استثنائية ومميزة، ليلة من الأمر بالجيل اللبناني بوجود الدكتور أنتوني رحيل. أنت بالقلب وبدها الجيل اللبناني كلها تستفقد لها الشخصية المميزة. الله يوفقك. كلود محضر مفاجأة، بس ما كنت منتظر شوف شيء هالقد كبير. عم نحكي بأكثر من ما بعرف 250 300 شخص، عشاء شرعي، طاولات، لابسين بدلة الشباب وناطريني. أنا جايب القميص. I'm so excited and so blessed. لبنان الكلمة الحلوة قايل عنك توني رحايل، بهالبسمة الحلوة عخدك الهم عن قلوبنا شايل. بشكرك. لأن هيدي الحقيقة صدقني. شو المنيو؟ لبني شغل بيت، حمص، بابا غنوج، عاملين باذنجان وكوسة جريل مشوي. شو قلنا على الشنقريشات ما هيك، تبولي، أرشوك، سلطة أرشوك، كوبي ني بلا بصل. ما بعرف كيف رح يطلع بس لازم يطلع حلوة. كاترين النعنع وحبق فيها. فلافل بس هذه فيها توم، بس انت ما حتاكل، ما بتحب الفلافل بعرفها. شو اسمها؟ فطور بجبنة مقلية، بطاطا بكزبرة بس من دون توم، سجق التركي and سمكة حرة أهم شيء. في اشياء كثير. في اشياء كثير، بعدين مشاوي أكيد. كاس أحلى أنتوني، كاس أحلى سفير. تشيز أنتوني. أحلى أنتوني. أهلا وسهلا فيك، إن شاء الله تكون مبسوط. أهلا كلود ثانك يو. شو؟ على كل هالناس، على كل هالعجقة، على كل التنظيم، عن جد ام تاتشد. يعني انا بدي اقول لك ميرسي، بدي اقول له ثانك يو لانه عزمني، مش بس عزمني، غنجني واهتم فيي مثل كاني ابنه صغير. I'm really touched. I love you. You're the best. This is the best man ever. إذا واصلين على ملبورن بس بتلفنوا له، بتجوا بتقولوا له بس مرحبا، بتفتح الباب بوجهكم. يعني شو بدي أقول أكثر من هيك؟ يعني بالرغم من المآسي والمحن والصعاب اللي عصفت بلبنان أثناء الحرب الأهلية، يعني بعيد من هون مثل ما بيقولوا، استطعنا نحن كحفنة من المؤمنين في هذا الوطن إنه نعمل ميثاق شرف بيناتنا ومصالحة وطنية جمعت كل الناس من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار، مرورا برجال الدين مسيحيين ومسلمين، وبفعاليات هذه الجالية، والأستاذ فادي هو أحدهم، يعني على أسس المحبة اللي بتجمعنا، محبة الوطن. إذا كنا منحب الوطن نحن خلص، إذا الوطن هو هذا الإنسان العظيم اللي موجود فينا. حقيقة نحن يعني كلبنانيين بالانتشار أكيد ما حدا منا إجا على هالبلد بإرادته. 3/4 اللبنانيين الموجودين هون هاجروا من لبنان لأسباب أمنية أو سياسية أو حتى يقدروا وراء لقمة العيش، وأكيد كلهم اجوا لهون بلشوا من جراوند زيرو واشتغلوا وتعبوا وقضوا، والتحديات اللي عاشوها بلبنان أكيد ساعدتهم على النجاح اللي حققوه بالبلد، ولكن كمان قلبهم ضلوا بلبنان
وضلهم بدي يحققوا احلامهم هون اللي ما قدروا يحققوها بالوطن، ولكن بذات الوقت كثير منهم عم بيساعدوا اهاليهم بلبنان ليحققوا احلامهم هونيك تحت هالمأساة الصعبه اللي عم يعيشها لبنان اليوم. وبالفعل قد ما كان بس شو ما صار بلبنان وكيف ما كان، لبنان رح يضلوا بلدنا وقلبنا رح يضلوا معه ونضل واقفين معه، لانه بدون لبنان ما له وجود على الارض. يسعدني جدا ان ارحب بكم الى هذه الامسيه الاستثنائيه والمميزه التي ارادها صاحب الدعوه حبيب الكل وصديق الجميع الانسان الطيب والصادق والبريء كلود وردان. أرادها مناسبة تكريمية لرجل استثنائي ومميز أيضا، سفير التراث اللبناني الدكتور أنتوني رحيل. كلود وردان أظهر كعادته مدى تعلقه بالتراث اللبناني، وهو الذي يعمل في هذا المضمار وفي هذا المكان بالذات، صالة الريفولي، أولى الصالات اللبنانية في فيكتوريا منذ أكثر من 35 سنة، بالرغم من أنه لا يعرف عن وطنه الأم لبنان إلا ما أخذه من والدين كريمين رحلا. أهلا وسهلا فيكم في صالة شو نسينا الصالة؟ صالة الريفولي، وبشكركم إنه لبيت الدعوة صديق أنتوني رحيل. بالفعل الشخص انه بيقول لقمتنا بيجمعنا مع بعضنا، بس للصراحة هو أنتوني هو يعني جمعنا مع بعضنا كل الناس. صحيح أن هناك علاقة حب وعشق وترابط بين اللقمة والأسنان، ولكن المستهجن كيف لطبيب أسنان أن يهجر ربما مهنة صرف سنوات عديدة لامتهانها بهذه السهولة وذاك الهدوء. أنتوني رحيل ضيف الجالية في فيكتوريا، طبيب أسنان، يقول إن لبنان بتراثه ووحدته وجمال حضارته ورقي شعبه يبقى أغلى وأثمن من كل مهنة وتجارة. رافقته من الأيام 10 وكأنني بها عرفته لسنوات 10، وأنا الذي لا يعجبني عجب ولا الصيام في رجب، فإذا بذاتي تنظر إليه عملاقا في المحبة والتواضع والإنسانية والوطنية. اختلفنا كثيرا على الطرقات وتوافقنا كثيرا في الوصول إلى الهدف. سرقت الكثير من أفكاره والتطلعات، وأنا العارف بالخبايا والخلايا والزوايا، لأحصد بعد أيام غلة على بيدره الغني بحب لبنان والتضحية من أجله والعمل لوحدة بنيه، ولأدفعه على الاعتراف بأن ما فرقته السياسة والطائفية والمذهبية والعشائرية توحده اللقمة اللبنانية. شق عباب البحار وغزا العالم حيث ينتشر اللبنانيون، لا ليقول لهم اتركوا حيث أنتم، بل ليجدد في قلوبهم الإيمان بوطن الأرض لبنان. الدكتور أنتوني رحيل الذي أضحى علما لبنانيا صرفا زاهيا بألوانه الطبيعية، يرفرف بعطاءاته الإعلامية على مساحة الدنيا وأرجائها، فكرس في قلوب اللبنانيين الوطن الذي عرفناه قبل عشرات السنوات، وطن المحبة والتسامح والعيش الحر الكريم، وطن الانفتاح، قلب الشرق ولسان الغرب. هذا ما إليه يسعى أنتوني، وهذا ما هو به فاعل. أنتوني رحيل، الكلمة لك.
بهالجمعة دمعت كتير لأنه المحبة اللي حسستوني إياها مش معقول. هي أول مرة ببعد عن بيتي هالقد، هي أول مرة ببعد عن بلدي هالقد، ولا نهار طلع عبالي ارجع قد ما انتم حاضنيني بالحب والمحبة والضحكة. برمت العالم يمكن أكثر من 44 بلد، شفت اللبنانية وين ما كان، وهي أول مرة بقول لكم إياها، شفت محبة هالقد بين بعضكم، محبة للناس، حضن للعالم اللي موجودين. وفيني اقول تما اقول الكل 99.99% بيحب وطنه، محافظ على عربيته، ما بينسى ارضه، وبيتذكر دايما انه عنده امين، الام بالبيت يلي مش معقول يحكي عنها بالعاطل، والام يلي هي الارض، التراب، الوطن يلي حتى لو تركناه بضل هو الاساس. فبدي اقول لكم عن جد شكرا ألف مرة. صاروا 8 أيام وبعد قدهم يمكن عبالي ضلني بيناتكم، عبالي ضلني معكم، عبالي عيش معكم، عبالي حسسكم لبنان وفرج العالم نجاحاتكم. هلا كنا عم نحكي قبل شوي انه الناس بتفكر بلبنان بيطلع بالطياره وبيصير غني بكره على بكره، بينسى انه اللبناني بيتعب، بيشتغل، بتمسح فيه الارض، بيكدوا العرق وبيوصل، واذا وصل لازم نفتخر فيه، مش نطلع فيه ونقول فل. فل لانه اضطر يفل، وفل لانه رفع اسم لبنان عالي، وهيدي شغله كثير مهمه. وكنت دايما بلبنان كل ما ارجع بقول لهم خلوا اولادكم يفلوا، خلي الكل واحد عنده عطاء مش قادر يفجره بلبنان يفل، بس ما يفل قرفان، ما يفل قرفان ابدا، يفل لانه لازم يفل، ويطلع وراه كل وقت يقول رح ارجع شي نهار لانه من هون بلشنا، من هون طلعنا. اللبنانيه شغله كثير كبيره. في حدا سالني مره قال لي ليش بلبنان انتم بتعتبروا حالكم شيء كثير مهم؟ رح اقول، قلت له نحن مش كثير مهم، بس نحن عندنا 4 فصول، عندنا اولاد ساعه تتجوز تتفل من البيت ما بيفل على 18 وبده يفل، اذا ما اجى نهار الاحد على البيت اهله بيعملوا له صحصوح، اذا ما تلفن لامه كل يوم على بكره تيقول لها بس عم بسال عني كامي ما بيمشي ما بتمشي الحال، بيتعب على حاله، مجبور يشتري سياره ويتعب عليها، بده يرجع على البيت، الضرايب، المشاكل، السواقه وغيره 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 وغيره، بتعمل منه انسان عظيم. وبلا ما ينسى انه هو صار له 6000 سنه هو بفينيقي، هو طلع للعالم كثير اشياء نحن اليوم ما بنعتبرها. فيني اقول عن طريق المزح، عن طريق بدكم اياها، بس اكلنا اهم اكل البلاد العربيه مع احترامي للكل، لانه حطينا له فيناس، حطينا له ستايل، حطينا له كلاس، حطينا له الوان، حطينا له نفس يلي كثير ناس ما بتعرف تترجمها. نحن من الوفات سنين اخترعنا شيء اسمه ستريت فود، هلا على الموضه، بس ما كنا نعرف انه المنقوشه والكنافه والفلافل اسمهم ستريت فود، بس انه اليوم صاروا امريكانيه وكثير مشهورين. نحن كتبنا، نحن عنا تاريخ، نحن مش على اراضينا كثير ناس من الانبياء، وهي الشغله كثير مهمه. اذا واحد بس كل يوم على بكره بيوعى وبيطلع بالمرايه وبيقول خليني اتذكرهم، ما بينسيهم وبيرجع بينجح وبيكفي. بال 2012 قررت اني اعمل شغل، طالما الكل عم تسجلوا، ناس مش موجودين عنا بلبنان، طبعا نقول دوله، وما كبيت على غيري، وما جيت قلت ويني الدوله، هيك نحن عايشين هيك وهيك عاملين، وما عم بقول انا عملت شيء اكثر من غيري. انا لحقت دعوه ما بعرف كيف بدي اسميها، تفرج العالم لبنان اللي هو ابعد بكثير من 8 ونص يلي هي الاخبار عنا بلبنان. اخبار من 8 ل 8 ونص هي دراما، مشاكل، خناقات، قوصني وقوصته، ضربني وضربته، ولحقنا بعضنا والتقينا ورا الكوع بلا ما حدا يشوفنا وشربنا كاس مع بعض. وعبالي كنت فرجي للعالم لبنان الحلو، لبنان الارض، لبنان الهيروز، الابطال. شو يعني؟ يعني ناس تعبت، اشتغلت، حافظت. انتوا ابطال، انتوا ابطال، صار لكم 50 سنه و40 سنه و30 سنه، انتوا كفيتوا، اشتريتوا بزنسز، كفيتوا ورا بعضكم، وانتوا ما حدا سمع عنكم كان مثل ما لازم. كان في دوكيومنتري عم بحكي عن ملبورن، عم بحكي عن غير بلدان العالم. كان في دوكيومنتري عن اللبنانيه القوايه، بس ما فات على الانتيميتي تبعهم، ما فات على وين عايشين، قديش بيتعب، قديش عندهم موظفين، كم تم بطعمه، قديش بيوصل على الشغل الساعه 7 الصبح. وهيدي برجع بقول يمكن دعوه عبالي اعملها، انه ابرم فرجه اللبنانيه بالعالم تنرجع نضب على بعضنا شوي، ما يكون كل واحد ميل. وبلشت بلبنان بتضيع. بحب فرجيكم ضيعتكم ما تنسوها، بحب فرجيكم العالم الختجاريه اللي عم تتعب، بحب فرجيكم العالم اللي بتقبض $300 بالشهر وبيدبر حاله يقدر يعيش فيها، بحب فرجيكم البيوت القديمه، بحب فرجيكم المنقوشه اللي ما عم بتموت، بحب فرجيكم الارض يلي ريحتها غير، تراباتنا غير، خضرتنا غير. خياراتكم فيهم مرورة شوي صغيرة يعني.
فهيدي يعني هيدي هي من القلب عن جد. هيدي هي كفايتي جاي من القلب ومكفايه. وبلا ما نفوت بفلسفه الحياه يلي انا بامن فيها، انه واحد ربنا اذا بيامن او ما بيامن، خلينا نسميه ذا يونيفرس، بيعطيكم طريق وانتم بتلحقوها. ويمكن اعطيني الطريق اني انقل من مهنه لمهنه ولغيرها، واني التقى اليوم فيكم ونرجع نلتقى بمحل ثاني وبلد ثاني، ووصل مسج للكل. ان شاء الله نكون بيي وانا نكون عم نتعب لوطن، لبلد، لاسم يقطفوه اولادنا وينبسطوا فيه. اخر كلمه بدي لكم اياها، انه ما تنسوا اولادكم اللغه العربيه. نحن بندفع تندرس لغه، بندفع تندرس طلياني واسباني، لانه سكسي انت تتعلم لغه اسبانيه اوروبيه. نحن عندنا لغه بحيون، حرام تنسوها، حرام. في كثير اولاد، في كثير شباب التقيت فيهم ما بيحطوا كلمتين ورا بعضهم عربي، عن جد حرام. بس كرمالكم، لانه بكره شي نهار بيرجع بيطلع فيكم وبيقول لكم ولو ما انت ما علمتنا عربي. فبس هيدي ما يصير. اخر كلمه بقول له ميرسي لكلود. كلود قصه كبيره، مثل ما هو تعرف علي انا تعرفت عليه. تعرفت على شخص ما حدا ما بيحبه، كل العالم تحكي فيه بالمنيح. اكثر من هيك متواضع ما شفت، اكثر من هيك كريم ما شفت. زلمه يمكن 2 الصبح 3 الصبح ما بعرف دق التليفون قال لي انا من استراليا. قلت له ايه؟ قال لي انا كلود وبدي اياك تجي. قلت له بجي. وحس ورفل لي قلبه. من وقتها حبيتك مثل كانك خي كبير. بدنا صورة من ايدك لانه اليوم عيدك. كل ملبن واستراليا محبتهم عم بتزيد زيدك. Okay, and I'm Lebanese and I carry my culture on my sleeve. Born in Australia but love my country Lebanon. الله بحبك والماما والوالد بحبوك، لحتى الله دخيله جمع كل الناس بتحبك يا أنتوني، لأن رضا الله ورضا الوالدين. ويخلي لك مرتك وولادك وترجع على لبنان بخير وسلامة يا رب. الله يحميك ويحمي لبنان. أنت سفيرنا، أنت سفير لبنان بأستراليا والله. هيك بيخلص 8 يوم. أكثر من 250 شخص. قديش اجوا؟ 250 شخص. ثانك يو كلود. هيدا التيم تقول له ميرسي اللي هو تعب واشتغل وحضر الاكلات. والست مريم ما كانت هون. هيك بيخلص نهار ايموشنال هابي فن. وبنلتقى بكره. ثانك يو.